السلام عليكم. اليوم عنا فكرة كتير حلوة. تابعوا الفيديو من البداية للنهاية لحتى تستفيدوا. بداية أحبائي، مثل ما شايفين أنا عندي النعناع. هيدا النعناع بدي بس الورق منه، بدي فرفت كل النعناعات لحتى أحصل على الورق. فكرتنا اليوم كتير مهمة، هيدي الفكرة مهمة كتير للناس اللي بهمها انه يجيبوا زيت النعناع الغالي كتير. رح نعمل زيت النعناع بأبسط وبأسهل طريقة. رح أعلمكم على هيدي الطريقة اليوم. بداية أحبائي، أنا بشرت مثل ما شايفين بفرفطة النعناع بهيدا الشكل لحتى طبعا اقدر اعمل منه زيت بطريقة كتير حلوة وبطريقة كتير بسيطة. هون مثل ما شايفين انا عم فرفتن. ما بدي استخدم غصون النعناع نهائيا، لانه بدي بس احصل على الورق. الغصن ما بدي اياه ابدا او العروق. هون غسلتن كتير منيح، وبعد ما غسلهم مفروض انهم ينشفوا لاخر نقطة. ممنوع يبقى فيهم ولا نقطة مي لاقدر طبعا اعملهم بطريقة مظبوطة وبطريقة صحيحة. زيت النعناع كتير مهم. زيت النعناع بيقضي مباشرة على السعال، على البلغم الموجود بالصدر. حتى انه كتير مهم للجلد. عندي هيدول المرطبانات انا ما برميهم ابدا ابدا، كتير عندي منهم بالبيت. مجرد ما اشتري اي شيء جاهز بشيلهم وبحتفظ فيهم، وبقول الا ما يجي يوم واقدر طبعا اني استخدمهم بشغايل. هيدا مرطبان صغير مثل ما شايفين. عندي هون خل، هيدا خل التفاح. اذا هيدا خل التفاح. هل فيي استخدم غير نوعية خل؟ اكيد لا، لازم استخدم خل التفاح. ومثل ما شايفين حطيتهم بقاع المرطبان. شفتوا شوي صغيرة تقريبا، بعتقد بيطلعوا شي 7 معالق. 7 معالق عالظبط تقريبا. هلأ شو بدي اعمل؟ بدي جيب النعناع وبدي باشر بوضع النعناع داخل المرطبان وعلى الخل مباشرة. طريقة كتير سهلة أحبائي لعمل زيت النعناع. الزيت النعناع اللي صعب انه نحصل عليه بهالايام وهو كتير غالي. ودايما وقت بدنا نعمل اي وصفة مفروض نستخدم اليد اليمنى دايما. مثل ما شايفين ساعتها الوصفة بتتبارك وبتطلع مهمة وبتطلع غير شكل. مثل ما شفتوا انا عم حطهم بالايد اليمين، لانه مهم كتير انه نشتغل فيها. فبتطلع عنا مثل ما قلت لكم الوصفة مزبوطة وبتنجح صدقوني 100%. هون عندي مثل ما شفتوا حطيتهم بالمرطبان. هلا شو بدي اعمل؟ الخطوة اللي بعدها سخنت الزيت. سخنته كتير، استخدمت زيت دوار الشمس. بعد ما سخنته تركته لحتى يبرد، يفتر على الاخر، يعني بعده دافئ. ونزلته مباشرة فوق النعناعات مثل ما شايفين. هلا الخطوة اللي بعدها مثل ما شايفين هيدا اللي عندي الزيت. ما بدي اجيب شي وكبسهم، بس كبسهم بده ينزل منهم المي. انا ما بدي نزل المي الموجود منهم، انا بدي خليهم يصيروا استخرج الزيت الموجود فيهم. هلا سكرتهم بهيدا الشكل وبس بخضهم بهيدي الطريقة. كتير منيح لحتى يوصل الزيت لاخر حبة نعناع موجودة بهيدا الشكل. طبعا هون انا عم بعمل كمية كتير قليلة من زيت النعناع. فيكن طبعا تعملوا كميات كتير كبيرة بنفس الطريقة باستخدام خل التفاح مثل ما شايفين، باستخدام طبعا مرطبين بهيدا الشكل. الزيت طبعا هلا بتقولوا انتوا قديش حطيتي كمية الزيت. فيكن تكتروا، فيكن تقللوا، فيكن تكتروا كتير النعناع. مثلا تحطوا النعناع بالمرطبين كله وتحطوا نصه زيت. انا مثل ما شفتوا تقريبا حطيت المرطبين كله نعنع وما كبسته وحطيت ربعه زيت. هون جبت فوطة سودا، مفروض انه ينحط بمكان مظلم، بمكان ما توصله الشمس ابدا ابدا ابدا. رح اغطيه هون كتير منيح وحطهم عندي تحت بالنملية على بالعتمة. وبدي فرجيكم طبعا انا عامله نموذج قبل باسبوع. بدنا نتركهم تقريبا من اسبوع لاسبوع ونص. فرح نحصل على زيت النعنع
الرهيب، ريحته بتعقد، ريحة نعنع رهيبة. بدي فرجيكم كيف صار عندي تقل، بتحسوا عندي الزيت غمق وصار تقيل. هلأ فيكم تستخدموا زيت الزيتون اذا بتحبوا، بس انا هون استخدمت زيت دوار الشمس. فليكوا كيف صار لونه كتير غامق، اخد من لون النعناع مثل ما شفتوا او النعناع. فبنقدر نستخدم زيت النعنع بتعطير الجلد، بتعطير جسمنا بكل بساطة. بيندهن الزيت مثلا وبيضل ريحة الجسم لمدة طويلة، ريحة النعنع المنعش، النعنع الرائعة. هيدي نقطة. النقطة الثانية، بنقدر إذا حدا عنده سعلة، عنده بلغم بصدره، على الريق ملعقة من زيت النعنع كمان رهيبة. كمان نقدر نحط زيت النعنع مع الكمون وكوب مي دافي، كمان كتير مهم للصدر. بحال كمان كل واحد إذا حدا عنده أمراض مزمنة مثل سعال، انفلونزا، بتعرفوا هالأيام كلها أمراض. كمان على الجلد مثل ما قلت لكم بيعطي نعومة رهيبة. مثل ما قلت لكم جربوا الطريقة وراح تدعوا لي. هذا كان فيديو اليوم أحبائي، إن شاء الله تكون حبيتوا الفكرة. إلى اللقاء.